خليه يبقى خليه يبقى يبقى. الحاج نقول والحاج شحال عطاوك؟ 94. ما عرفتهاش. 94 94 الف ريال. هذاك شحال قلت هي الحاج؟ 94. 94,000. وشحال بغيتي فيها؟ 98. ايوا قولها عاود السنة فرنسا، عاودها. ها ايوا ها انت بحال ها هكاك، ماشي بزاف شويه. لا وديش من بزاف، الله يهديك، هذا راه خاصة 70 ولا 80. هذا راه عام ديال عام حنا كنخدموا على جديد، عام حنا كنسرحوا البرد والشتاء والسارح ما كاينش. دابا الا بغيتي السارح خصك بالكرافطه تجيبو، الا بغيتي السارح خصك دير له الكرافطه ودير له ها وتا هو دير له ايفون بحال يسرح لك. دابا الشيافر غير جالسين مساكن مبطلين، جالسين بيطاليين ومولين والراعي الغنم والله ما كاين، فهمتيني؟ وهذاك اللي كيقول لك خليه يبعبع، خليه هو يبقى يبعبع حتى نهار العيد ويسكت. نهار العيد غيصبح ساكت، ما يبقاش يبعبع، ولا يجيبوا له شي نعجات هو غيسكت. لا، كيبان لي غنضرب مو بواحد، لا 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 لا، غندقدق مو الحياة ديالو. واش بصح وصلتي ل 7000 درهم؟ اه، انا ملي سمعت الثمن طلبت من مول الشناقه يدير لي حراسة خاصه. واش ممكن ثمن الخروف ينقص شويه؟ اه، ممكن الثمن ديال الخروف يهبط الا الشناقه داروا ال solde. يدون شي الحولي ديال العيد ما خاصكش تشطر فيه بزاف. شحال ما دفعتي ديال الفلوس شحال ما تقيد لك ديال الاجر، هذه ديرها في بالك وما تنساش. شحال ما دفعتي ديال الفلوس من جيبك للحولي وعززتيه شحال ما تزادك تاع الاجر. خليه يبعبع، خليه يبعبع، باع باع باع، خليه الشناق يبعبع. واحد يقول خليه يبعبع، احنا ضرب فيه ثمنه ومكرفصين عليه. وش يقول؟ خليه خليه يبعبع، هو تيقري ولده يديهم من المدرسه، يقريهم في كندا، وحنا تضحكوا عنا حنا. خليه يبعبع. خليه يبعبع. شو؟ وهذاك كسب يمشي يسرق، انا العام كامل تربي فيه. ودي انا مش كنت تصورت في الخبز. وبحال ما ربي ولده، راه بحال ما ربي ولده في الدار هذا. بالنسبة للناس اللي غيشريو الحولي، قلبوه مزيان، قلبوا ليه عينيه، وركوا ليه على ظهره واش واقف على الصح، قلبوا ليه سنانه، قلبوا ليه لسانه، واهم حاجة قلبوا جيوبكم قبل ما تقلبوا الحولي. خليه يبقى خليه يبقى يبقى.